يسعدني أن ينضم إلي في هذا الوقت صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن تركي رئيس نادي النصر السعودي للتعليق على مفاوضات زوران مع نادي العين. مساك الله بالخير سمو الأمير. أهلا صدقكم الله بالخير، وأحب أسلم على جميع الأخوة الموجودين عندكم. وأنا بس ما سمعت حديث الأخ الغالي غانم الهاجري، بس لو توضحوا لي جزئية مهمة. نعم. اللي هي انه اتصلوا فينا او صار في تواصل بيننا وبين الاخوان في نادي العين. لا، هو اللي قال ان التواصل مع زوران تم بعد ما هم عرفوا ان نادي النصر راح يستغني عن خدمات زوران. لا، انا بس للتوضيح اخوك، اولا الانديه الاماراتيه والانديه الخليجيه كلها يعني محببه لنا وقريبه لنا، وكلنا يعني نعتبر بعض اخوان. في الاخير احنا المدرب اصلا كان عندنا اوبشن معاه، والاوبشن استخدمناه عشان نمدد له سنه قادمه، فكيف نادي النصر كان بيفسخ عقده؟ هذا شيء ما هو صحيح. نعم. احنا كنا نتمنى الاخوان في نادي العين يتواصلون معنا قبل، واذا المدرب ما كان عنده رغبه اصلا يستمر او كان يرغب بانه يكمل مع الاخوان في نادي العين، بالعكس يعني العين نادي شقيق وحبيب لنادي النصر وكل الانديه الاماراتيه كذلك، لكن احنا ما تواصل معنا احد ولا كان عندنا نيه اصلا انه نفسخ عقد المدرب. هو ليش كان موجود في دبي اسبوعين؟ هو قال لانه كان موجود في دبي اسبوعين، ومن خلال تواجده في دبي عرفوا المعلومه انه هو مش حاب يكمل مع نادي النصر. هذا من خلال الوسطاء زي ما يقولون الاخوان. نعم. هذا يمكن من المدرب نفسه اللي تكلم مع العين بهالطريقه، لكن نادي النصر احنا ما حد كلمنا بالاخوان في نادي العين. على العموم نبقى كلنا اخوان، كنا نتمنى انهم يكلمونا قبله، واحنا بالعكس ما كنا حنمانع اذا كان في رغبه متبادله بين المدرب وبين نادي الشقيق نادي العين. نعم. طيب الحين وين وصلتوا مع المدرب؟ هل انهيتوا تعاقدكم معاه؟ هل فكيتوا التراضي؟ نعم. هو المدرب لا، ما كانت بالتراضي، هو المدرب قدم استقالته ويترتب عليها امور قانونيه اللي هي الشرط الجزائي اللي يدفع المدرب، وهو كما ذكر لي انا انه خلص مع الاخوان في نادي العين. طبعا هذه المعلومه هو اللي ذكر لي، هذا ما اعرف اذا خلص مع الاخوان في نادي العين، واتمنى الاشقاء في نادي العين التوفيق دائما. نعم. لا، حسب مكالمة أخوي غانم الهاجري ذكر لنا بأن لم يتم الاتفاق حتى الآن مع زوران، لكنه يظل أحد الخيارات المطروحة. عندي نعم. لا، تفضل. لا، احنا في نادي النصر انتهت العلاقة مع المدرب زوران، وكان عندي مؤتمر صحفي انا والمدرب. نعم. ذكر بالتفصيل اذا ترجعوا للمؤتمر الصحفي انه هو فضل التعاقد مع نادي العين لامور خاصه وامور عائليه. هذا العذر اللي ذكر لي اياه، وما عرفت عن الموضوع انا البارح في الليل، كنت متواجد في المنطقه الشرقيه وكلمني بالتليفون وشرح لي الوضع المدرب زوران، وقبلنا اعتذارا لانه في الاخير كما ذكر رمزنا الراحل ابو خالد، النصر بمن حضر، واللي يبغانا نبغاه، لكن اللي ما يبغى يستمر في نادي النصر بالعكس يعني. ما في شك. سمو الامير الدكتور موسى عباس يبي يتدخل معك. السلام عليكم سمو الامير. هلا، صبحك الله بالخير. سمو الامير، الاستاذ غانم الهاجري قال لو نحن كنا نريد كابتن زوران يعني مباشره كنا بنروح من الباب بندخل لسمو الامير فيصل، وكنا بنطلب اذا كنا نريد المدرب في حاله استغناء عنه، لكن احنا ما خاطبنا نادي النصر، ونحن سمعنا من وكيل اعمال اللاعب انه ممكن هو يترك نادي النصر، ولكن قال نحن ما خاطبنا، وحتى الان قال هو ما وقعنا احنا عقد مع زوران، عندنا خيارات اكثر من مدرب حتى الان. هذا الحديث اللي هو تحدث فيه. ما عندي شك في كلام، وقال احنا ما عندي شك في كلام الاخ غانم، لكن انا اللي ذكر لي من مدرب شيء يختلف عن الحديث. لكن في الاخير اذا وقع نادي العين مع المدرب زوران اتمنى لهم التوفيق، واذا ما وقع اتمنى التوفيق مع اي مدرب اخر. نادي العين يعني كلنا نحبه ونقدره، وكل الانديه في الامارات انديه شقيقه ونتمنى لها دائما التوفيق، لكن انا اللي ذكر لي من المدرب انه اتفق معي. هذا اللي ذكره لك المدرب سمو الامير. بالضبط. نعم. ياسر سالم، كابتن ياسر سالم. مساك الله بالخير سمو الامير.
هلا صبحك. يعطيك العافيه. ترى نحن نصراويين ونتمنى النصر يعود يعني بقوه نفس البطولتين اللي حققها معاك من سنين. الله يطول عمرك. سمو الامير، احنا يعني سمعنا ان هناك في خلافات مع يعني بينك وبين المدرب زوران في بعض الفترات، وفي نفس الوقت بعدها حبيتوا انكم تجددون معاه. هل اليوم هناك قوه الشخصيه من قبل المدرب زوران ان عنده بعض المعتقدات يعني اخرت فريق النصر لانه خسر من فرق اقل منه امام القادسيه، امام الاتفاق، امام الخليج. اضف الى ذلك، هل كانيديو هو البديل اللي بيكون لفريق النصر في الفتره القادمه؟ لا، بالنسبه للمدرب عندنا ايجابيات كثيره نتفق عليها كثيره، اكيد يكون في بعض الاختلافات بين اي اداره واي مدرب، يعني في حتى مع كارينيو كان عندنا بعض الاختلافات في وجهات النظر. نعم. لكن احنا لما استخدمنا الاوبشن اللي هي التجديد لموسم اخر كنا فكرت المدرب، وكنا يعني كانت الامور ممتازه بين الاداره وبين المدرب. الين جانا الموضوع اللي البارح وكلمني المدرب واعتذر عن الاستمرار. هل ايضا موضوع حسين عبد الغني احد الاسباب؟ لان حسين كان متالق وقائد للفريق، وشاهدنا المدرب لا يريد حسين عبد الغني. هو واحد يعني من اللاعبين الصحيح كبير في السن، لكن مجهوده ايضا كبير في الملعب. هل هو احد الاسباب توتر العلاقه؟ لا ابدا. الكابتن حسين طلب اجازه لمصلحه الفريق هذاك الوقت، لانه كان ما هو على وفاق مع المدرب، ولو حنا كان هذا السبب كان من البدايه، يعني قلنا للمدرب انه ما نحتاجك، هذا من شهرين. لكن المدرب قدم يعني مستويات جيده. اي نعم في الدوري خسرنا 4 مباريات من فرق اقل منا فنيا، لكن الحمد لله وصلنا لنهائي كاس سيدي ولي العهد، وان شاء الله يعني مباراه كبيره مع شخصيه نادي الاتحاد نحاول نحصل على هذه البطوله. لكن ما اعتقد انه في لاعب بيأثر على علاقه، حتى لو لاعب كبير بحجم الكابتن حسين عبد الغني، بيأثر على علاقه مدرب مع اداره. وايضا هناك ان المدرب ما كان يريد اللاعب اياله ولاعب اجنبي اخر ما كان يريدهم، مع ان اياله واحد من اللعيبه اللي ادى بشكل جيد في الفتره الماضيه. صحيح، لكن المدرب بالعكس يعني قرر انه يقعد على اللاعبين الاجانب. حتى كان بس يعني الحين المدرب القادم ان شاء الله بيكون ما هو مختار اجانب، لانه فتره التسجيل بتقفل عندنا بعد 3 ايام. نعم. فان شاء الله احنا واثقين في اللاعبين الاجانب واللاعبين السعوديين، نقدم موسم افضل بكثير من الموسم الماضي. سمو الامير، نتمنى لك ان شاء الله التوفيق مع النادي، لانك تملك لاعبين مواطنين سعوديين من افضل اللاعبين في السعوديه. نتمنى لك ان شاء الله العوده الى المنصات، ودائما فريق العالمي النصر العالمي دائما في القمه معاك يا سمو الامير. الله يطول عمرك، واتمنى للاخوان في الامارات دائما يعني كل الانديه الاماراتيه التفوق في البطولات الداخليه وان شاء الله الاسيويه. سؤال الاخير سمو الامير، من الاقرب لتدريب النصر؟ والله الى الان يعني تعرف انه جاء الموضوع فجاه البارح، فالحين عندنا خيارات كثيره، خلال يومين ان شاء الله بنقرر. اتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. شكرا لك. شكرا جزيلا. شكرا لك.